السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة الحج آية نمبر 65. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. والفلك تجري في البحر بأمره. والفلك تجري في البحر بأمره. في البحر، في البحر، بحري नहीं بحري. في البحر، في البحر. والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. أن تقع على الأرض إلا بإذنه. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. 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 وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. ثم يحييكم. ثم يحييكم. إن الإنسان لكفور. إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. فلا ينازعنك في الأمر. وادع إلى ربك
وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن
يخلقوا إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه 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 ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز إن الله لقوي عزيز عزيز नहीं عزيز फिर से पढ़ें إن الله إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وافعلوا الخير لعلكم تفلحون لعلكم تفلحون لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده حق جهاده حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج फिर से पढ़ें هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج
من حرج هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.